نحن أمازيغ، نحن أمازيغ، نحن أمازيغ. عربنا الإسلام، عربنا الإسلام، عربنا الإسلام. الجزائر. الجزائر هي اللي بغاتو وتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو وتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. شحال خدم بلادنا راهي كيما الوردة، زاد نقض ولادنا هيا معانا في هاد العهدة. شحال خدم بلادنا راهي كيما الوردة، زاد نقض ولادنا يا معانا في هاد العهدة. الجزائر هي اللي بغاتو وتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو وتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. شحال تغبنا وبكينا فرحونا عديانا رجعوا ليام الزينة على بوتفليقة فوطينا. شحال تغبنا وبكينا فرحونا عديانا رجعوا ليام الزينة على بوتفليقة فوطينا. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. إن شاء الله هاد العهدة يديها ويتهلا في الشبيبة، يبغيها بلادو ويبغيها الجزائر الحبيبة. إن شاء الله هاد العهدة يديها ويتهلا في الشبيبة، يبغيها بلادو ويبغيها الجزائر الحبيبة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. بالوئام تصالحنا اليد في اليد تعاهدنا، اليد في اليد تعاهدنا قاع نخدمو بلادنا. بالوئام تصالحنا اليد في اليد تعاهدنا، اليد في اليد تعاهدنا قاع نخدمو بلادنا. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. ويا رجال يا رجال هيا كاع العرايسنا، كاين الامان كاين الامان هاد العهدة خيرنا. يا رجال يا رجال هيا كاع العرايسنا، كاين الامان كاين الامان هاد العهدة خيرنا. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة للعهدة الثالثة خيراتو فيها الثقة. إن شاء الله هاد العهدة يديها ويتهلا في الشبيبة، يبغيها بلادو ويبغيها الجزائر الحبيبة. إن شاء الله هاد العهدة يديها. يتهلا في الشبيبة، يبغيها بلادو يبغيها الجزائر الحبيبة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة، للعهدة الثالثة خيراتو فيه الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة، للعهدة الثالثة خيراتو فيه الثقة. شحال خدم بلادنا راهي كيما الوردة، زاد نقض ولادنا هيا معانا في هذا العهدة. شحال خدم بلادنا رجعت كيما الوردة، زاد نقض ولادنا هيا فينا في هذا العهدة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة، العهدة الثالثة خيراتو فيه الثقة. الجزائر هي اللي بغاتو بوتفليقة.